السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة الدكتور وليد نبيل على اليوتيوب. اليوم راح نتكلم على أمراض الأطفال ونكمل الانفكشن ديزيز، وراح نشرح مرض الويبنج كاب، سعال الديك، يسمونه البريتوسيس اللي هو سعال الديك. أعتقد كل سامعين بيه أنتم. هسه راح نشرحها بالتفصيل إن شاء الله بطريقة ملخصة. الإيتيولوجي الأورجانيزم مالته يسبب بروتيلا بروتوزيس and بروتيلا بارا بروتوزيس، وهي تكون عبارة عن جرام نيجاتيف كوكوبازيلا. هاي البكتيريا اللي تسبب مرض الوبين كاف سعال الديكي. Route of infection droplet infection mainly in child less than 5 years. An incubation period 1 to 2 weeks من فترة حضانة المرض من 1 إلى أسبوعين. هسه راح نحكي عن الكلينيكال بيكتشر. طبعا سعال الديك بثلاثة ستيج، يعني 3 مراحل. المرحلة الأولى نسميها كاترال ستيج، المرحلة الثانية نسميها بروكسيسومال ستيج، والمرحلة الثالثة والأخيرة نسميها كونفولسنس ستيج. شنو هذين المراحل؟ هذين المراحل راح يمر علينا بكثير من الأمراض الانفكشن، فلازم نعرف شنو معناتها. الكاترال ستيج يقصدون بها يعني مرحلة النزلة، هي يصير عبارة عن انفلاميشن نيوكلس، مرحلة الالتهاب. هاي المرحلة يعني هنا من يدخل البكتيريا أو الفيروس، هنا راح يتم استدعاء كرات الدم البيض، يقولوا لها كرات الدم البيض اكو مشكلة صارت، تعالي. فتجي كرات الدم البيض وتبدأ المعركة، وهاي المعركة راح تسوي التهابات يسمونها الكاترال ستيج وبها أعراض معينة. المرحلة الثالثة المرحلة الثانية يسمونها بروكسيسومال ستيج، مرحلة النوبة. والمرحلة الأخيرة يسمونها كونفولسنس ستيج، أي مرحلة النقاهة، هنا يبدأ المريض يتحسن. هسه راح نحكي عليهن وحدة وحدة. بالنسبة للكاترال ستيج هي من 1 إلى 2 ويكس، يعني مدتها من 1 إلى أسبوعين. بالنسبة لأعراضها راح يصير عندنا ميوكس أورينوريا، يعني سيلان مخاطي من الألف، وراح يصير عنده كونجكتيفايتس، التهاب ملتحمة العين، وكاف ومايل فيفر. The most infection stage، يعني يقول لك هذا أغلب مرحلة بالمرض. المرحلة الثانية بروكسيسومال ستيج تكون من 4 إلى 6 ويكس up to 10 ويكس، وبيها البروكسيسومال أوف كاف. طبعا هاي المرحلة مميزة جدا بالمرض، ومن خلالها راح نقدر نشخص المرض، لأن هو المرض تشخيصه يعتمد على الكلينيكال، على الأعراض السريرية اللي تطلع على المريض. فهي المميزة بها الكف، القحة، السعال، اللي من خلاله يكون جدا مميز، من خلاله نقدر نشخص المرض. بالنسبة للكف طبيعتها راح تكون أهم شيء نحفظها، تكون series of more than 5 cough in single expiration، يعني راح تكون 5 قحات خلال زفير واحد، يعني خلال زفير واحد راح يقح 5 قحات followed by web تتبعها اللي هو الويب. اللي هو شنو هو الويب؟ عبارة عن هو اللي انطيناه صفة الويب، يكون forcible inspiration against norovirus، يعني ورا ما يقح 5 قحات راح ياخذ شهيق جدا قوي بصوت جدا مميز يشبه صوت الديك. فهاي جدا مميزة. هي serious more than 5 cough in single expiration followed by web. اللي هو الويب شنو هو؟ بين قوسين forcible inspiration against colitis. During the attack there is face redness, bulging eyes, tongue protrusion, distant neck pains. يعني خلال نوبة القحة الطفل راح يصير الوجه مالته أحمر، bulging eyes العيون راح تنتفخ، والtongue protrusion اللسان راح يطلع لقدام، distant neck pains الأوردة اللي بالرقبة راح تتوسع. هاي كلها الأعراض راح هي اللي خلتنا نسميه سعال الديك، تنطي شكل الديك من يبدي يصيح. Post-tooth vomiting is very common especially in infant، يعني بعد القحة راح الطفل راح يصير عنده vomiting يتخيل، وهذا جدا شيء جدا شائع بالمرض especially in infant.
No abnormal sign in chest and examination. مثل auscultation أو palpation للchest راح يشوف جدا كل شيء طبيعي. وإذا شفنا سمعنا auscultation سمعنا crepitation أو ronchi بالchest، هاي معناتها مو بسبب الويبين كف، لا هاي معناتها أكو complication صارت، مثلا صار عنده احتمال برونكونيمونيا. لذا هو المرض ما ينطيك فد ساين معينة بالجست. إذا no abnormal sign in chest examination، وإذا شفت فد ساين معينة بالجست فاعرف أكو complication صارت اللي راح نقراها. Usually bruxism is usually absent in infant أقل من 2 months. يعني يقول لك هذه الأعراض ما تطلع بالأطفال اللي أقل من شهرين. بعدين عندنا التورجرز، اكو فد اشياء هي تهيج الاتاك البروكسيمال ستيج تهيجه، اللي هي شنو هي التورجرز؟ باي ايتينج ودرينكينج اوكسريشن، يعني المجهود والشراب الطفل من يشرب والايتينج والاكل هي راح تهيج عليه البروكسيمال ستيج او البروكسيمال اوف كاف. المرحله الاخيره الستيج الاخير اللي هو سميناه احنا convalescence ستيج، اي مرحله النقاهه، يكون من 1 إلى 2 weeks. Gradually discipline in severity of bruxismus but cough may be last of 4 months. يعني الأعراض تبدأ تختفي بس يمكن تظل القحة، بس الأعراض تختفي شيئا فشيئا، هو يكون من 1 إلى 2 أسبوع. هاي بالنسبة لأعراض المرض. قبل لا نكمل للكومبليكيشن والانفستيجيشن والتشخيص، خلونا نشوف هذا الفيديو اللي يبين لك شلون صار الكوفينج الويبين كاف، جدا مميزة، وبعدين نكمل الحلقة. Here. You got it. You're okay. You're okay. Yeah, spit it out. What you just coughed up, spit it out. Spit it out. هسه نتكلم عن complication of whooping cough. بالنسبة للكومبليكيشن الكومبليكيشن راح يصير بالريسبيراتوري، وراح يصير بالريسبيراتوري اوتايتس ميديا، يعني التهاب الأذن الوسطى. راح يصير عندنا برونكونيمونيا، راح يصير عندنا نيمونيا and pneumonia caused mainly by Staphylococcus aureus و Streptococcus pneumoniae. يعني هي أكثر شيء البكتيريا اللي يسبب النيمونيا ويا الويبين كاف. طبعا شلون احنا نلاحظها مثل ما قلت لكم، مثل هو عنده ويبين كاف وسوينا له اسكولتيشن، سمعنا عنده برونك كريبيتيشن، فخلي بالنا انه ممكن صار عنده كومبليكيشن وصارت عنده برونكونيمونيا او ويزنكا او نسمع ويزي بالجيست، فاحتمال صار عنده برونكونيمونيا. ايضا يصير عنده اكتف لاتنت تي بي، يعني اذا هو اذا قبل كان عنده تي بي والجهاز المناعي يعني سوى جدار على التي بي وصار عنده لاتنت تي بي وصار عنده ويبين كاف، احتمال هذا التي بي راح يصير اكتف، يعني راح يصير فعال ويبدي يهاجم من جديد. يعني التي بي معروف عليه فد شيء جدا انتهازي، التي بي يعني السل الرئوي. إذا يصير عنده أبنية and cyanotic attack in infant less than 6 أشهر، أقل من 6 أشهر راح يصير عندهم هذولي أبنية وساينوتيك أتاك. اتلاكتسيس، وآخر شيء هي البرونكوكتيسيس. ثاني شيء convulsion، إذا صار عنده ويبين كاف صار عنده convulsion، نفكر بذني 3 أشياء اللي هي شنو هي؟ brain damage، احتمال صار بالبرين دامج بسبب due to hypoxemia عفوا،
او صار عنده انتركرانيال هيومرج، او صار عنده تيتاني. التيتاني هنا بيكوز سيفير فوميتنج، يعني هو راح يعني راح يجيك عنده فوميتنج ورا القح يصير عنده فوميتنج، ونعرف ان الفوميتنج راح لوز اوف HCl، فراح يصير عنده الكالوزز، وبالتالي الكالوزز راح يقلل من الايونيزيد كالسيوم، راح يقلل من الكالسيوم المتأين، ومن يقلل الايونيزيد كالسيوم راح يصير عنده تيتاني. بعدين عندنا الميكانيكال كومبليكيشن، هاي يصير بسبب السيفير كف، يعني هاي الكف الشديد جدا مميزة، السعال هذا الفظيع اللي يصير عند الطفل راح يصير يسوي عندنا subconjunctival hemorrhage، راح يسوي عندك نزيف بالملتحمة العين، راح يصير عنده بستكسس، راح ينزف من خشمه، راح يصير عنده intracranial hemorrhage in severe cases. أيضا ulcer of the tongue، تقرحات باللسان، pneumothorax، استرواح بالصدر، hernia umbilical and inguinal، راح يصير عنده هورنيا خصوصا بمنطقة الامبلايكال والانجوانال، راح يصير عنده rectal prolapse، هاي قلنا سببها بسبب اللي يسمونها ميكانيكال، هاي يصير بسبب السفير السعال الشديد جدا، راح يسوي عندنا ذن الكومبليكيشن. آخر شيء المالنيوتريشن due to anorexia vomiting، يعني راح يصير عنده، لأن هو بعد يصير عنده تقيؤ وبعد يصير عنده انوركسيا فيصير عنده malnutrition. هسه نجي للدايجنوزز مال الويبين كف. الدايجنوزز طبعا التشخيص راح يكون أكثر شيء كليا، يعني سريريا، يعني جدا واضح يجيك أبو اللي عنده الويبين كف سؤال يديك تعرفه من الأعراض مالته بدون ما تحتاج تدخل تروح المختبر أو تودي كالتشر أو شوف يعني مختبرين، يعني بالغالب يبين عندك من خلال الأعراض مالته تتوقع suspected disease ويبين كف. كلينيكاليا اللي يجيك عنده المريض كف more than 40 days، يعني عنده قحة أكثر من 14 يوم، والقحة تشوف بها الويب or post-tussive vomiting، يعني القحة بها الويب اللي قلنا هذا الصوت المميز اللي شرحنا شنو هو معناته، وبعد القحة بورا ما يقح يصير عنده vomiting يبدي يتقيأ. أيضا الابني or cyanosis in infant less than 3 months، يعني الاختناق والازرقاق اللي يصير عند الطفل خصوصا اللي أقل من 3 أشهر عمره. هنا يبدي يقول لك هنا اتوقع انه هذا الشخص عنده ويبين كف اذا شفت اكو اذا ما لقيت فيفر، واذا ما لقيت راش طفح جدي، واذا ما لقيت سور ثروت وتكبني ويز روليز، هاي خلي بالك انه هو هذا اكثر شيء ويبين كف. بس مثل ما قلنا جزء هو صار عنده ويبين كف وصار عنده كومبليكيشن، والكومبليكيشن سوت عنده برونكونيمونيا، هنا اكيد راح نسمع الويزي والكربيتيشن. فهاي اذا سمعنا الويزي والكربيتيشن مو نتيجة الويبين كف، نتيجة الكومبليكيشن اللي صارت في البرونكونيمونيا. نازوفارنجل سواب، ناخذ سواب من النازوفارنجل ونشوفه، نوديه للمختبر ونشوفه مايكروسكوبيك اكزامينيشن، او نسوي له كلتشر، او نسوي PCR. اخر شيء CBC نشوف ليكوسيتوزيس with absolute lymphocytosis. هذا بالنسبة لتشخيص المرض. مثل ما قلت لكم يعني اغلب شيء يعتمد على كلينيكال. نحتاج نعرف الديفرنشال diagnosis from the other causes of the chronic cough، لأنه هو يجيك المريض عبارة عن صار عنده قحة مطولة أكثر من 14 يوم، يعني chronic cough هو اللي جابته، فأنت لازم تسوي differential diagnosis لchronic cough. أسباب الكرونيك cough كالآتي، اللي هي adenovirus infection، وكلاميديا، البرونكال أسما، foreign body inhalation، pulmonary tuberculosis، mycoplasma pneumonia، suppurative lung syndrome. هذا هن اللي يسوون الكرونيك كف، وهاي انتو اقروا تفاصيلين، هن ذا اللي يسوون الكرونيك كف، لازم نسوي لهم differential diagnosis من الويبين كف. هسه نتكلم عن التريتمنت مال مرض. التريتمنت بالنسبة للكيس، الحالة المرضية، يعني الشخص اللي عنده ويبين كف admit young infant، generally نسوي له isolation، أهم شيء نسوي له isolation، يعني نعزل المريض، لأن هو هذا مرض معد جدا، فلازم نعزل المريض. هاي أول خطوة. bed rest، symptomatic treatment، avoid trigger of cough، يعني الأشياء اللي شرحناها trigger مال الكف اللي تهيج الكف، مثل قلنا drinking، eating،
الجهد لاني نحاول يتجنبها المريض. والاكل راح يعطي الكير اوف فيدنج راح يصير عن طريق السمول فريكونسي، يعني نعطيه وجبات خفيفة ومتكررة حتى نتجنب التورجر مال الكاف، فنعطيه وجبات قليلة ومتكررة نقول عليها small frequency frequent. أو نسوي له تيوب فيدنج، يعني نسوي له نازوفارنجال تيوب، عن طريق التيوب نبدأ نغذي الطفل. نعطي انتيبايوتيك. الانتيبايوتيك راح يكون عبارة عن واحد من ذني مثل الازثرومايسين 10 ملغ لمدة 5 أيام، أو ارثرومايسين 50 ملغ لمدة 14 يوم. واحد من هذه الانتيبايوتيك، أغلب شيء الارثرومايسين واللي هو 50 ملغ لمدة 14 يوم. بالنسبة للأشخاص اللي كانوا على تواصل مع المريض فاحتمال منتقلهم المرض أو فلازم نعطيهم انتيبايوتيك. آخر شيء بعدين نسوي لهم بوستر دوز أوف DBT، يعني نعطيهم فاكسين اللي هو DBT مال DTB اللي هو الدفتيريا والتيتانوس وبروتوزيس. هذا اللقاح الثلاث، لقاح مال الدفتيريا والتيتانوس وبروتوزيس، نعطيهم هذا اللقاح، نعطيهم بوستر دوز. بالنسبة للفنتيشن هو اللي يعني أغلب الأطفال ما يصابون بهذا المرض نتيجة إنه العالم تطور، فبدأوا ينطون لقاحات. يعني من بداية الأشهر الأولى الطفل يأخذ لقاح الثلاثي اللي يقيم من هذا المرض. فاللي يعني الطفل اللي يأخذ اللقاح يعني إن شاء الله ما يصاب بهذا المرض إذا كان اللقاح جيد وماخذ الطفل بوقت المعين، فالطفل إن شاء الله يتجنب هذا المرض المزعج والخطير أيضا. بالنسبة للبروجنوسيس مال المرض directly related to patient age highest mortality in infant less than 6 months. يعني يقول لك خطورة المرض يعني تعتمد على عمر المريض، فكلما كان عمره أصغر كلما كانت نسبة الموت المريض أكثر، فخصوصا تكون جدا عالية نسبة الموت بهذا المرض إذا كان الطفل عمره أقل من 6 أشهر، فراح تكون نسبة موت الطفل بهذا المرض جدا عالي. هذا بصورة ملخصة لويبين كوف مرض سعال الديك. إن شاء الله استفادتم من عنده والشرح كان واضح. لا تنسى الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو لأصدقائك الطلبة إذا أعجبكم. كان معكم الدكتور وليد نبيل، شكرا للمتابعة وانتظرونا في شرح أمراض جديدة من Infection Disease.